السلام عليكم، صباح الخير استاذ رائد. هذا كما اعتقد انه حادث، وبعد الحادث سبب احتراق. هذا واحد ميت شايلين. واحد لا، بعد جريح. هذا وضع النار، ذاك جاي يطفون بيه، ما اعرف ليش احتراق. مقابيل عون هذه، يعني مقابيل ضريح عون، هذا عون. شو طفي انت؟ هذا جايب الطفايه، شو طفي؟